جاور. محافظ شمال سيناء، الراجل ده كان رئيس جهاز الاستخبارات المصريه وكان قائد الجيش الثاني الميداني، ولسه ماسك منصب محافظ شمال سيناء في يوليو 2024. كان واقف عند معبر رفح بيتابع المساعدات اللي بتخش جوه قطاع غزه، ولما اجتمع حواليه الصحفيين قعدوا يسالوه شويه اسئله كده خاصه بالراي العام. المهم في واحد من الصحفيين قعد يلف ويدور كده في سؤال ويقول له: هي مصر مستعده للي جاي؟ هو احنا جاهزين للي اسرائيل ناويه تعمله؟ فقام قطعه المحافظ وقال له: ما تجيب من الاخر، انت عايز تقول ان في حرب هتقوم بين مصر واسرائيل؟ الصحفي قال له: هم لو قربوا من السور اللي على الحدود ده ايه اللي هيحصل؟ هنا راح المحافظ وجه اخر تحذير لنتنياهو ولترامب بس بشكل غير مباشر، وقال ان اي حد هيقرب من السور ده اللي هو بيمثل بالنسبه لنا الحدود المصريه سواء اسرائيل او اي حد تاني هيتفاجئ من اللي هيحصل، والعالم كله هيتفاجئ واتخض من رد فعل مصر. طب ايه اللي خلى المحافظ يوجه التحذير ده لاخر مره؟ واشمعنى دلوقتي؟ وايه اللي الصحفي كان بيسال عنه وبيقول هو احنا مستعدين ليه؟ هو في حاجه هتحصل قريب وهتمثل خطر على الحدود المصريه؟ ده اللي هنلخصه مع بعض في حلقه النهارده من